السلام عليكم. في الفيديو ده أنا هقول لكم إزاي تقدروا تنزلوا البايثون والباي شارم عندكم على الجهاز وتشغلوا. أول حاجة تفتح جوجل وتكتب في جوجل سيرش، تكتب كلمة بايثون. أول موقع هيطلعلك بيقولك welcome to بايثون، اضغط عليه. بعد كده هتقول له داونلود وتختار ويندوز لو انت ويندوز، ماك او اس لو انت ماك. بعد كده بعد ما تختار ويندوز هتيجي هنا وتقول له ان احنا عايزين نختار latest Python 3 release for Python 3.7.0. تضغط عليها. بعد كده هتيجي تحت هنا شوية ونختار يعني الناس اللي الجهاز بتاعهم 64 هيختاروا دوت، لو هما 32 هيختار ده، ففي الغالب هنختار ال64. تلاقي exe فايل نازل. بعد ما ينزل شغل ال exe فايل ده وسطبه، هتلاقي البايثون نازل. ناقص انك تحمل الباي شار. هتفتح جوجل برضو وتكتب كلمة باي شار. أول موقع هيطلع لك هيقولك داونلود باي شار، أيوة ده اللي أنا عايزه. بعد كده تختار ال operating system بتاعك ويندوز. بعد كده تختار community download. هياخد شوية، بعد كده برضه ينزل. حمل البرنامج اللي هينزل لك. بهذا هتكون نزلت باي شارم وهتكون نزلت بايثون على الجهاز بتاعك. فأول مرة هتشغل فيها الباي شارم المفروض هيسألك انت عايز ايه، قوله skip with default setting. بعد كده هتبقى الباي شارم اشتغل عندك و you are ready to do anything in Python. بس أني بايثون 3.7 اوكي اللي احنا بنشتغل بيها في السكشن. شكرا.